مرحبا بك في هذا الغوص العميق في أحد أكثر الكتب تأثيراً على مر العصور. كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس، لديل كارنيجي. إذا كنت قد تساءلت يوماً عما يتطلبه الأمر للتواصل حقاً مع الآخرين، لبناء علاقات دائمة، ولتصبح شخصاً يحظى بإعجاب وثقة الناس، فأنت في المكان الصحيح. تخيل أن بإمكانك الدخول إلى أي غرفة أو أي موقف وأن تترك انطباعاً إيجابياً على الفور. تخيل أن بإمكانك التأثير في الآخرين ليس من خلال التلاعب أو الإكراه، بل من خلال الفهم والتعاطف والاحترام. هذا الكتاب ليس مجرد دليل، بل هو خريطة طريق لتحويل كيفية تفاعلك مع العالم من حولك. نشر لأول مرة في عام 1936، وقد بيعت منه ملايين النسخ حول العالم، ولسبب وجيه. المبادئ التي يشاركها ديل كارنيجي هي مبادئ خالدة وتعمل بنفس الفعالية اليوم كما كانت قبل ما يقرب قرن من الزمان. ولكن ما يجعل هذا الكتاب قوياً حقاً هو بساطته. لا يكتفي كارنيجي بإخبارك بما يجب عليك فعله، بل يظهر لك كيف أن الأفعال الصغيرة المدروسة يمكن أن تحدث تأثيراً عميقاً على علاقاتك وحياتك. خلال ملخص هذا الكتاب الصوتي سنقوم بتفكيك هذه المبادئ واستكشاف كيف يمكنك تطبيقها في تفاعلاتك اليومية. سنتناول أمثلة من العالم الحقيقي، ونحلل علم النفس وراء نصائح كارنيجي، ونقدم لك نصائح عملية يمكنك البدء في استخدامها على الفور، سواء كنت تسعى لتحسين حياتك الشخصية، تتقدم العلاقات في مسيرتك المهنية، أو ببساطة تصبح متواصلاً أفضل وأكثر تعاطفاً. هذا الملخص يحتوي على شيء لك، لذا اجلس واستمتع، ولنبدأ هذه الرحلة معاً. بنهاية هذا الكتاب الصوتي ستتمكن من الحصول على الأدوات اللازمة، ليس فقط لكسب الأصدقاء والتأثير في الناس، بل للقيام بذلك بطريقة أصيلة وذات مغزى ودائمة. نبدأ بالتقنيات الأساسية في التعامل مع الناس. هذه المبادئ قد تبدو بسيطة، لكن تطبيقها يتطلب تفكيراً دقيقاً وممارسة مستمرة. يبدأ كارنيجي برسالة قوية: لا تنتقد ولا تدين ولا تشك. رد الفعل البشري الطبيعي هو الإشارة إلى العيوب والتعبير عن عدم الرضا، لكن كارنيجي يحذر من أن هذا النهج غالباً ما يأتي بنتائج عكسية. عندما يتعرض الناس للنقد، يميلون إلى الدفاع عن أنفسهم، مبررين أفعالهم بدلاً من التأمل فيها. يحدث ذلك لأن النقد، مهما كان نابعاً من حسن نية، غالباً ما يعتبر هجوماً شخصياً. خذ مثالاً على سيناريو في مكان العمل، حيث ينتقد مدير أداء موظف أمام الآخرين. من المحتمل أن يشعر الموظف بالإحراج وفقدان الدافع، مما يمكن أن يؤدي إلى الاستياء وانخفاض الإنتاجية. بدلاً من ذلك، يقترح كارنيجي التركيز على التعزيز الإيجابي، من خلال تسليط الضوء على ما يقوم به الشخص بشكل صحيح وإرشاده بلطف نحو التحسين. هذا النهج لا يحافظ فقط على كرامة الفرد، بل يعزز أيضاً بيئة أكثر دعماً وتعاوناً. بعد ذلك، يؤكد كارنيجي على أهمية التقدير الصادق والمخلص. في عالم يتسرع فيه الكثيرون في العثور على العيوب، يبرز التقدير الحقيقي. ليس الأمر مجرد مجاملات فارغة، بل يتعلق بالاعتراف بقيمة مساهمات وجهود الآخرين. عندما تعبر عن تقديرك الصادق، فإنك تعترف بقيمة الشخص، مما يقوي علاقتك ويبني الثقة. تخيل قائداً يقدر بشكل منتظم الجهود الكبيرة لفريقه. هذا التقدير يعزز الروح المعنوية ويحفز الفريق على الاستمرار في الأداء الجيد. من المهم مع ذلك التأكد من أن تقديرك محدد وصادق. على سبيل المثال، بدلاً من قول لقد قمت بعمل رائع، يمكنك أن تقول أنا أقدر حقاً كيف تعاملت مع ذلك العميل
الصعب بصبر واحترافية. لقد أحدثت فرقاً كبيراً. التقنية الأساسية الثالثة لكارنيجي هي إثارة رغبة قوية في الشخص الآخر. هذا المبدأ متجذر في التعاطف وفهم رغبات ودوافع الآخرين. للتأثير في شخص ما بفعالية، تحتاج إلى صياغة أفكارك بطريقة تتماشى مع اهتماماتهم وأهدافهم. على سبيل المثال، إذا كنت تحاول إقناع زميل بتولي مشروع تحدي، بدلاً من التركيز على لماذا هو مهم بالنسبة لك، بيّن كيف يمكن أن يمنح هذا المشروع خبرة قيمة لهم، ويظهر مهاراتهم للإدارة العليا، وقد يؤدي إلى فرص مستقبلية من خلال موائمة طلبك مع أهدافهم الشخصية، تجعل الأمر أكثر إقناعاً وتزيد من احتمالية تعاونهم بحماس. 6 طرق لجعل الناس يحبونك. الجزء الثاني من كتاب كارنيجي يقدم 6 استراتيجيات رئيسية لجعل الناس يحبونك، وهي جانب أساسي لبناء علاقات قوية وإيجابية. واحدة من أكثر الطرق فعالية للتواصل مع الآخرين هي أن تصبح مهتماً بهم بصدق. يستطيع الناس أن يشعروا عندما يكون اهتمامك حقيقياً مقابل عندما يكون سطحياً فقط، من خلال تخصيص الوقت للتعرف على الآخرين وطرح أسئلة ذات مغزى والاستماع بتمعن إلى إجاباتهم. تظهر أنك تقدرهم كأفراد. في سياق اجتماعي، قد يعني ذلك أن تسأل شخصاً عن هواياته أو عائلته أو تجاربه الأخيرة والمشاركة الفعلية في المحادثة بدلاً من الانتظار لدورك في الحديث. هذا النوع من التفاعل يخلق رابطة، مما يجعل الشخص الآخر يشعر بالتقدير والفهم. أداة بسيطة لكنها قوية أخرى لترك انطباع إيجابي هي الابتسامة. الابتسامة هي إيماءة عالمية للنية الطيبة، ويمكن أن تجعلك تظهر على الفور أكثر قرباً ووداً. ليست المسألة مجرد الفعل الجسدي للابتسامة، بل تتعلق بتجسيد موقف إيجابي ومنفتح يمكن للآخرين أن يشعروا به. ضع في اعتبارك الفرق بين دخول غرفة بتعبير صارم مقابل الدخول بابتسامة دافئة. الأخيرة تضع الآخرين على الفور في حالة من الراحة وتحدد نغمة إيجابية لأي تفاعل يتبع. يمكن أن يكون للابتسامة أيضاً تأثير عميق على مزاجك الخاص وأجواء المكان الذي تتواجد فيه. كما يبرز كارنيجي أهمية تذكر واستخدام أسماء الأشخاص. اسم الشخص هو شيء شخصي عميق، وسماعه في المحادثة يمكن أن يخلق شعوراً بالاعتراف والاحترام. من خلال تذكر الأسماء واستخدامها بشكل طبيعي في المحادثة، تظهر أنك ترى الشخص الآخر كفرد وليس مجرد وجه آخر. في البيئات المهنية، يعتبر تخصيص الوقت لتذكر أسماء الزملاء والعملاء والشركاء خطوة مهمة في بناء العلاقات. على سبيل المثال، عند مقابلة شخص ما للمرة الأولى، حاول تكرار اسمه عدة مرات خلال المحادثة. هذا يساعد على تعزيز ذاكرتك ويجعل الشخص الآخر يشعر بأنه معترف به. كونك مستمعاً جيداً هو مهارة حاسمة أخرى يبرزها كارنيجي. في عالمنا السريع اليوم، يعتبر الاستماع الحقيقي صفة نادرة. عندما تستمع بنشاط، لا تنتظر فقط لدورك في الحديث، بل تكون مشتركاً تماماً فيما يقوله الشخص الآخر، وتستجيب بتفكير وتظهر التعاطف. يتضمن الاستماع النشط الحفاظ على التواصل البصري والإيماء برأسك لتظهر أنك تتابع، وطرح أسئلة توضيحية عند الحاجة. هذا النوع من الاستماع يجعل الشخص الآخر يشعر بأنه مسموع ومقدر، وهو أمر حاسم لبناء علاقات قوية ودائمة. عند التحدث مع الآخرين، من المهم أيضاً الحديث وفقاً لاهتماماتهم. الناس يكونون أكثر تفاعلاً عندما تدور المحادثة حول مواضيع تهمهم. هذا المبدأ يتعلق بتوافق مناقشاتك مع شغف الشخص الآخر واهتماماته. على سبيل المثال، إذا كنت تعلم أن زميلاً ما مهتم بالاستدامة البيئية، يمكنك مناقشة المبادرات الجديدة في شركتك التي تتماشى مع هذه القيم. من خلال التركيز على ما يهمهم
لا تبقي المحادثة مثيرة فحسب، بل تعزز أيضاً اتصالك بالشخص. أخيراً، ينصح كارنيجي بجعل الشخص الآخر يشعر بأهميته، وأن تفعل ذلك بصدق. الجميع يريد أن يشعر بالتقدير والاحترام، وعندما تعترف بقيمة شخص ما بطريقة حقيقية، فإن ذلك يخلق رابطة قوية. هذا المبدأ يتعلق بمعاملة الآخرين بالاحترام والتقدير الذي يستحقونه، سواء في العلاقات الشخصية أو المهنية. تخصيص الوقت للاعتراف بصفات شخص ما أو مهاراته أو شخصيته يمكن أن يكون له تأثير دائم. المفتاح هو التأكد من أن تقديرك نابع من القلب ومحدد، حيث يمكن للناس اكتشاف ذلك بسهولة. عدم الإخلاص. في الجزء الثالث من الكتاب يتناول كارنيجي استراتيجيات التأثير على الآخرين وكسبهم إلى وجهة نظرك دون اللجوء إلى القوة أو الإكراه. يقترح كارنيجي إن أفضل طريقة للفوز في جدال هي تجنبه تماماً. غالباً ما تكون المناقشات غير منتجة، حتى إذا ربحت الجدال قد تخسر ثقة الشخص الآخر، بدلاً من الانخراط في مناقشات حادة. ينصح كارنيجي بالبحث عن أرضية مشتركة وتوجيه المحادثة في اتجاه إيجابي. قد يتضمن ذلك الاعتراف بوجهة نظر الشخص الآخر والتعبير عن استعدادك لفهمها قبل تقديم وجهة نظرك. الاحترام هو حجر الزاوية في التواصل الفعال، ويؤكد كارنيجي على أهمية إظهار الاحترام لآراء الآخرين. إخبار شخص ما مباشرة بأنه مخطئ من المحتمل أن يجعله في وضع دفاعي ويغلق أي إمكانية للحوار المثمر. بدلاً من ذلك، اعتبر التعبير عن وجهة نظرك بطريقة تحترم وجهة نظر الشخص الآخر. على سبيل المثال، يمكنك أن تقول: أستطيع أن أفهم لماذا قد تفكر في ذلك، وقد أخذت تلك وجهة النظر بعين الاعتبار أيضاً، ومع ذلك ها هي زاوية أخرى أعتقد أنها تستحق الاستكشاف. هذا النهج يبقي المحادثة مفتوحة ومحترمة. عندما تدرك أنك ارتكبت خطأ، ينصح كارنيجي بالاعتراف بذلك سريعا وبشكل واضح. الاعتراف بأخطائك يمكن أن يكون مهدئا، مما يكسبك الاحترام والثقة. يظهر أنك إنسان متواضع ومستعد لتحمل المسؤولية عن أفعالك. على سبيل المثال، إذا اتخذت قراراً خاطئاً في العمل، فإن الاعتراف بالخطأ على الفور واتخاذ خطوات لتصحيحه يمكن أن يمنع تفاقم الوضع ويحافظ على مصداقيتك مع فريقك. بدء المحادثات بنبرة إيجابية هو استراتيجية أخرى يدعو إليها كارنيجي. ابدأ بطريقة ودية لتحديد نغمة التفاعل. عندما تقترب من شخص ما بحرارة وإيجابية، فإنهم أكثر احتمالاً لتقبل أفكارك. في المفاوضات يمكن أن يؤدي البدء بأرضية مشتركة أو التعبير عن تقدير حقيقي لوجهة نظر الشخص الآخر إلى تمهيد الطريق لمناقشات أكثر بناءً. هذا النهج يساعد على خلق جو تعاوني حيث يشعر كلا الطرفين بالتقدير. كما يقترح كارنيجي جعل الشخص الآخر يقول نعم في بداية المحادثة. من خلال العثور على نقاط الاتفاق في البداية، يمكنك خلق زخم إيجابي يجعل من الأسهل الوصول إلى توافق حول قضايا أكثر أهمية لاحقاً. على سبيل المثال، إذا كنت تتفاوض على صفقة، يمكنك البدء بتسليط الضوء على المجالات التي يتفق عليها الطرفان بالفعل. هذا يبني شعوراً بالتعاون ويسهل التنقل في الجوانب الأكثر تحدياً في المفاوضات. استراتيجية فعالة أخرى هي السماح للشخص الآخر بالتحدث معظم الوقت. يحب الناس أن يشعروا بأنهم مسموعون، ومن خلال السماح لهم بالتعبير عن أفكارهم وآرائهم تجعلهم يشعرون بالتقدير. هذا النهج يوفر لك أيضاً رؤى قيمة حول وجهة نظرهم، مما يسهل معالجة مخاوفهم. عند مناقشة الأفكار، ينصح كارنيجي بجعل الشخص الآخر يشعر أن الفكرة هي فكرته. الناس يكونون أكثر التزاماً بالأفكار التي يعتقدون أنهم ابتكروها بأنفسهم. من خلال توجيه المحادثة بطريقة تسمح للشخص الآخر بالوصول إلى الاستنتاج الذي تريده،
يمكنك كسب دعمهم بشكل أكثر فعالية. على سبيل المثال، إذا كنت تحاول تنفيذ عملية جديدة في العمل، بدلاً من فرضها، يمكنك عرض الفكرة وطلب التعليقات، مما يشجع الفريق على تطويرها. عندما يشعرون أنهم ساهموا في تشكيل الفكرة، فإنهم أكثر احتمالاً لدعمها وتنفيذها. التعاطف هو جوهر نهج كارنيجي في التأثير. ينصح بمحاولة رؤية الأمور من وجهة نظر الشخص الآخر بصدق. من خلال فهم وجهة نظرهم، يمكنك التواصل بشكل أكثر فعالية والعثور على حلول تعمل لصالح كلا الطرفين. في الممارسة العملية، قد يتضمن ذلك طرح أسئلة مفتوحة والاستماع بعناية إلى الردود. على سبيل المثال، إذا كان زميلك متردداً بشأن مبادرة جديدة، يمكنك أن تسأل: ما هي المخاوف التي لديك بشأن هذا التغيير؟ هذا يفتح حواراً حيث يمكنك معالجة مخاوفهم والعثور على أرضية مشتركة. كما يبرز كارنيجي أهمية التعاطف مع أفكار ورغبات الشخص الآخر. الاعتراف بمشاعرهم واحترامها، حتى عندما تختلف عن مشاعرك، يساعد على بناء العلاقة والثقة. على سبيل المثال، إذا كان العميل منزعجاً بسبب مشكلة في الخدمة، فإن التعبير عن التعاطف وفهم إحباطه يمكن أن يلعب دوراً كبيراً في تهدئة الوضع. يحب الناس أن يفكروا في أنفسهم كأشخاص طيبين ونبلاء، ومن خلال هذا التفكير يمكنك تشجيعهم على اتخاذ إجراءات إيجابية. على سبيل المثال، إذا كنت تقود فريقاً في مشروع خيري، يمكنك التأكيد على تأثير عملهم على المجتمع وكيف تساهم جهودهم في الخير العام. هذا الاستئناف للمثل العليا يمكن أن يحفز الناس على تقديم المزيد. يمكن أن يجعل تصوير أفكارك أكثر جاذبية وقابلية للتذكر. ينصح كارنيجي باستخدام أمثلة حية وقصص وتشبيهات لإحياء أفكارك وجذب انتباه جمهورك. على سبيل المثال، إذا كنت تقدم منتجاً جديداً، يمكنك أن تحكي قصة عن عميل واجه مشكلة شائعة وكيف حل منتجك هذه المشكلة. هذا يجعل عرضك أكثر قرباً وجاذبية، مما يساعد جمهورك على التواصل مع الفكرة على مستوى عاطفي. يقترح كارنيجي طرح تحد كوسيلة لتحفيز الآخرين. يحب الناس التحديات، واجعل طلباتك كتحديات يمكن أن يلهمهم للتفوق وتجاوز التوقعات. في بيئة العمل، قد يتضمن ذلك وضع أهدافاً طموحة كفرص للنمو والإنجاز. عندما يتحدى الناس بطريقة إيجابية، فإنهم غالباً ما يكونون أكثر تحفيزاً لإثبات أنفسهم وتولي المهمة بحماس. كيف تغير الناس دون أن تسيء إليهم أو تثير استياءهم؟ يركز الجزء الأخير من كتاب كارنيجي على القيادة، وتحديداً كيفية توجيه الآخرين وإلهام التغيير دون التسبب في أي إساءة أو استياء. تعتبر هذه المبادئ ضرورية للحفاظ على الانسجام والفعالية في أي مجموعة أو منظمة. يبدأ كارنيجي بنصيحة القادة للبدء بالمدح والتقدير الصادق قبل تقديم الملاحظات. هذا النهج يحدد نغمة إيجابية للمحادثة ويجعل الشخص أكثر تقبلاً لاقتراحاتك. على سبيل المثال، إذا كنت بحاجة إلى معالجة مشكلة في أداء موظف، يمكنك أن تبدأ بالاعتراف بقواهم ومساهماتهم. هذا يظهر أنك تقدر جهودهم ويجعلهم أكثر انفتاحاً لمناقشة مجالات التحسين. عندما يتعلق الأمر بمعالجة الأخطاء، يقترح كارنيجي القيام بذلك بشكل غير مباشر بدلاً من الإشارة إلى الأخطاء بشكل مباشر، مما قد يسبب الإحراج أو رد الفعل الدفاعي. يمكنك أن تشارك قصة عن خطأ مشابه ارتكبته. هذا النهج يسمح للشخص الآخر بالتعلم من الملاحظات دون الشعور بأنه مستهدف. قبل تقديم النقد، يوصي كارنيجي بالحديث عن أخطائك الخاصة أولاً. الاعتراف بعيوبك يخلق شعوراً بالترابط ويقلل من احتمال الاستياء، كما يظهر أنك إنسان وقابل للتواصل، مما يجعل الآخرين أكثر استعداداً لقبول ملاحظاتك. على سبيل المثال، إذا كنت تتناول خطأً
ارتكبه أحد أعضاء الفريق، يمكنك أن تبدأ بقول: أتذكر عندما ارتكبت خطأ مشابها في بداية مسيرتي وكانت درسا صعبا. دعونا نكتشف كيف يمكننا تحسين هذا الوضع معا. هذا النهج يعزز أجواء التعاون ويشجع على التعلم. بدلا من إعطاء أوامر مباشرة، ينصح كارنيجي بطرح الأسئلة. هذا النهج يشجع على التعاون ويمنح الناس شعورا بالملكية تجاه مهامهم. من خلال إشراكهم في عملية اتخاذ القرار، تمنحهم القوة لتولي المبادرة والمسؤولية. على سبيل المثال، بدلاً من قول افعل هذا بحلول الغد، يمكنك أن تسأل: ما رأيك يجب أن نفعله لنلتزم بهذا الموعد النهائي؟ هذا السؤال يدعو لإبداء الرأي ويجعل الشخص يشعر بمزيد من الارتباط بالعملية. الحفاظ على كرامة الشخص حتى عندما يرتكب خطأ في أمر حاسم. للحفاظ على احترامه وتعاونه، يؤكد المؤلف على أهمية السماح للشخص الآخر بالحفاظ على وجهه في المواقف الصعبة. على سبيل المثال، إذا ارتكب زميل خطأ في عرض تقديمي، يمكنك معالجة المشكلة بشكل خاص وعرض الدعم في تصحيحها. هذا النهج يساعد على الحفاظ على ثقتهم ويشجعهم على الاستمرار في المساهمة. التعزيز الإيجابي هو محفز قوي، وينصح كارنيجي بمدح حتى أصغر التحسينات. الاعتراف بالتقدم مهما كان صغيراً يشجع على الاستمرار في الجهد ويعزز الروح المعنوية. على سبيل المثال، إذا أظهر أحد أعضاء الفريق تحسناً في عمله حتى لو كان طفيفاً، فإن الاعتراف بجهده يمكن أن يلهمه للاستمرار في السعي نحو التميز. قول شيء مثل لقد لاحظت أنك كنت تولي اهتماماً إضافياً للتفاصيل مؤخراً، وهذا يحدث فرقاً حقيقياً يعزز سلوكهم الإيجابي. كما يقترح منح الشخص سمعة طيبة ليعيش وفقاً لها. من خلال التعبير عن الثقة في قدراتهم وشخصيتهم، تلهمهم للسعي نحو التميز وتلبية التوقعات. وضع توقعات إيجابية. على سبيل المثال، إذا كنت تعمل مع عضو جديد في الفريق، يمكنك أن تقول: لقد سمعت أشياء رائعة عن أخلاقيات عملك، وأنا واثق أنك ستقوم بعمل رائع في هذا المشروع. هذه التوقعات الإيجابية يمكن أن تحفزهم. التشجيع هو المفتاح لمساعدة الآخرين على التغلب على التحديات. من خلال تقديم المشكلة كشيء يمكن تصحيحه بسهولة، تقلل من الخوف وتزيد من التحفيز، مما يسهل على الشخص اتخاذ الإجراءات. على سبيل المثال، إذا كان شخص ما يواجه صعوبة في مهمة ما، يمكنك أن تقول: أعلم أن هذا يبدو تحدياً الآن، لكن مع بعض التعديلات أنا واثق أنك تستطيع إتقانها. هذا التشجيع يساعد الشخص على الإيمان بقدرته على تجاوز العقبة. ينصح كارنيجي بجعل الآخرين يشعرون بالسعادة عند القيام بما تقترحه. عندما يشعر الناس بأنهم جيدون في أفعالهم، فإنهم يكونون أكثر احتمالاً للتحفيز وتكرار تلك السلوكيات في المستقبل. على سبيل المثال، إذا كنت بحاجة إلى شخص ما لتولي مسؤولية إضافية، يمكنك أن تعرضها كفرصة للنمو والتقدير. من خلال تسليط الضوء على الفوائد والتعبير عن الثقة في قدراتهم، تجعل المهمة أكثر جاذبية وتزيد من استعدادهم لتوليها. الخاتمة: كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس، من تأليف ديل كارنيجي، يقدم أكثر من مجرد استراتيجيات للنجاح. إنه يقدم فلسفة حياة تستند إلى التعاطف والاحترام والفهم. من خلال اعتناق هذه المبادئ، أنت لا تتعلم فقط كيفية التأثير على الآخرين، بل تتعلم أيضاً كيفية إظهار أفضل ما في نفسك ومن حولك. هذه التقنيات بسيطة، لكن تأثيرها يمكن أن يكون عميقاً. مع بدء تطبيقها، ستلاحظ تحولات دقيقة في كيفية استجابة الناس لك، وكيف يفتحون لك قلوبهم، وكيف يبدأون في رؤيتك كشخص يهتم حقاً برفاهيتهم. هذا ليس مجرد تكوين صداقات أو الفوز بالجدالات،
بل يتعلق بخلق روابط ذات معنى تغني حياتك وحياة من حولك، سواء كان ذلك في علاقاتك الشخصية أو حياتك المهنية أو تفاعلاتك اليومية. ستظل هذه الدروس بمثابة بوصلة توجهك نحو روابط أعمق وأكثر إشباعاً مع الآخرين. وفي عالم كثيراً ما يبدو منفصلاً، تقدم هذه المبادئ الخالدة وسيلة لبناء الجسور وتعزيز الفهم وخلق تأثيراً إيجابياً. وهذا يقودنا إلى نهاية رحلتنا عبر كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس لديل كارنيجي. آمل أن تكون قد وجدت هذا الملخص ليس فقط معلوماتياً ولكن أيضاً ملهماً. المبادئ التي ناقشناها تتجاوز كونها تقنيات، إنها عقلية وطريقة في التعامل مع العلاقات بتعاطف وإخلاص واهتمام حقيقي بالآخرين. بينما تتقدم، أشجعك على التأمل في هذه المبادئ والنظر في كيفية تطبيقها في حياتك الخاصة، سواء في علاقاتك الشخصية أو مسيرتك المهنية أو تفاعلاتك اليومية. يمكن أن تساعدك هذه الدروس الخالدة على التواصل مع الآخرين على مستوى أعمق وبناء علاقات أقوى، وفي النهاية عيش حياة أكثر إشباعاً. تذكر أن مفتاح النجاح لا يكمن فقط في فهم هذه الأفكار، بل في ممارستها باستمرار. كلما أدمجت هذه المبادئ في حياتك اليومية، كلما أصبحت أكثر تأثيراً. شكراً لك على تخصيص الوقت للاستماع إلى ملخص هذا الكتاب الصوتي. إذا أعجبك، يرجى التفكير في مشاركته مع الآخرين الذين قد يستفيدون من هذه الرؤى. وإذا كانت لديك أي أفكار أو تعليقات، سأكون سعيداً بسماعها منك. حتى المرة القادمة، استمر في التعلم وواصل النمو، واصنع تأثيراً إيجابياً في العالم من حولك.